السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني، اليوم درسنا على ماكينة اللحام. شرح طبعا ماكينة اللحام. طبعا مكان اللحام فيه بوردات عدة وفي بورد واحد، يعني مدمج. يعني قديما كان في تلفزيونات مدمجة، مثلا تلفزيون مع فيديو مع ريسيفر، كله نفس العلبة بتاع علبة التلفزيون. يعني إذا كان تعطل الريسيفر أو تعطل التلفزيون أو تعطل الفيديو، المصلح بيفكها كلها. هاد المصلح بيلاقي صعوبة، وكمان معقدين الأمور كلها، يعني مرتبطة مع بعض. أما مثلا هلا التلفزيون لحاله، الريسيفر لحال، الفيديو لحال، في سهولة بالتصليح. مكان اللحام كمان نفس الشيء، يعني في مدمجة كلها مع بعض، وفي مثلا 3 بوردات، كل بورد لحاله، التغذيات لحال. هلا هاي الماكينة اليوم هاي اسمها ماكيدا، بالدال مو بالتاء، في ماكيتا وفي ماكيدا. هاي الماكينة إلها 3 بوردات. هذا البورد، هذا البورد واحد، وفي بورد الثاني هذا هو، والبورد الثالث هذا، مقسمينه 3 أقسام. هذا واحد يعني بيلاقي سهولة بالتصليح. يعني اليوم هلا الدرس الأول أو الشرح الأول، نبدأ بالبورد الأول. كل بورد لحال. البورد الأول أول شي على المخطط هيك، شلون شرحنا لكم على الطباخ الليزري، كمان هذا نفس الشرح تنشرح لكم اياه بإذن الله، وإن شاء الله بيلاقي إعجابكم وإن شاء الله تستفادوا منه. هون بيجي كابل التغذية، الفيش، هذا الفيش بيجي 220 فولت، فيش الكهرباء. بيجي على مفتاح، ومن المفتاح بيجي على جاكين في البورد الأول. بنتابع خطوة خطوة. هلا هون هذا الكابل، الفيش والكابل جاي على مفتاح، مثل مفتاح الفرن أو طاقة الفرن. له 4 خطوط، خطين دخل 220 فولت من الكابل التغذية جاي، وفي خطين طالعين منه بيجي وين؟ على البورد هذا. هلا بنشيل هذا هلا مشان نعرف نشرح بالتسلسل. هذا طبعا مع المروحة، جكة المروحة بنشرحها هلا. اليوم هاي الخطوة الأولى خلصنا منها. هلا هاد البورد الأول، هاي الجكتين وصلنا على البورد 220 فولت. بعد تشغيل الطاقة بيجي 220 فولت متناوب لهون. هذا هو هاي الكابلين من المفتاح بيجي على البورد 220 فولت. هذا لما بتصلح أي ماكينة أو أي قطعة كان بالتسلسل بتجي تلقائيا بتكشف العطل، يعني تفحص الفولتيات إلى ما تصل لمرحلة وين انقطع الفولت، بقى بتدرس وتفحص المقاومات والقطع الإلكترونية اللي موجودة عن طريقها. يعني هال 220 بيدخل على دارة جسرية أو قنطرة. يعني هون هدول قسمين تبع القنطرة، التيار المتناوب، هذا قسم وهذا قسم، وبيطلع تيار مستمر سالب وموجب، يعني بيتحول من متناوب إلى مستمر، مثل الدارة الجسرية. هون بتذكروا بيدخل 220 وبيطلع تيار مستمر، يدخل متناوب يطلع مستمر. إذا 220 فولت بيطلع هون 310، إذا أقل كمان هون بيقل، يعني حسب. يعني
مثلا 200 بتنقص مثلا 20 وهكذا بالتسلسل. المهم انه الفولت المستمر يكون اعلى من المتناوب. هلا هاي الخطوة خلصنا منها، بيطلع سالب مباشرة بيجي على الجكة هون. الموجب بيجي على ملمس تبع الحاكمة او الريلي. الحاكمة بالعربي قلنا لكم والريلي بالاجنبي. هاي الحاكمة صورتها هيك. هذا ضمن هالمربع إلى ملف تبعها بيتغذى على 24 فولت. طبعا الريليات في اشكال والوان، في 5 فولت، في 6 فولت، في 12 فولت، في 24، في حسب يعني الريلي، وفي 220 فولت. هذا الملف اغلب مكائن الحام فيها ريلي يعني. هذا الملف اذا ما تغذى ب 24 فولت هذا الملمس بيتم مفتوح. هذا يقول مفتوح طبيعي. هلا الريلي له ملامس، في مغلقة وفي مفتوحة طبيعية. طبعا مفتوح طبيعي او مغلق طبيعي حسب الملامس. هلا هذا له ملمس واحد مفتوح طبيعي، في حالة تغذية بيغلق، بس يجي له كهرباء 24 فولت بيغلق. هلا هون قبل ما يغلق هلا 24 فولت ما عم يجي له يعني بيتم مفتوح. في هون مقاومة حرارية، طبعا خط رفيع يعني جاي على المقاومة الحرارية وبيكمل. بيجي الفولت هون بيتخرج، طبعا بيجي على مكثفات. كل مكثف 470 ميكرو فاراد، 400 فولت، 4 مكثفات. هدول اخر شي بيطلع من الجك هون 310 فولت مستمر. 310 فولت مستمر بيطلع بهالجكين يعني. طبعا ايش؟ عن طريق المقاومة الحرارية. يعني ايش؟ امبير ضعيف يعني. الماكينة لسه ما اشتغلت يعني، لسه يعني مو القوى او الماكسيمو او قوى الاعظمي او كامل الامبير لسه ما اشتغلت. هون شوفوا يعني الشريط عريض او الجك، يعني تشوف لك هدول شرطان كلها عريضة لانه بيمر امبير عالي. اما هون خط رفيع يعني بس يجي عن طريق المقاومة، وهن غايتهم انه بس يأمنوا التغذية للريلي. طبعا هون هلا الخطوة الاولى بنشرح لكم انه شلون بيجي 310 فولت وشلون تنغذي ال 24 فولت، شلون يتم تغذيته يعني. طبعا نجي على البورد اول شيء نشرح مثل قلنا هاي المكثفات. هدول هن المكثفات الاربعه. هاي الدارة الجسرية، هون هاي المقاومة الحرارية هاي هي. وهون هالجكين اللي عم يطلع، طبعا هون دخول 220 فولت، وهون الجكين عم يطلع وشوفوا يعني احمر معناته موجب، وهون السالب. وين بيجوا؟ بيجوا على البورد. بالبورد البورد له شرح كامل يعني، هذا يطول معنا كتير هذا الشرح البورد. بس هلا بس مجرد انه تنغذي ال 24 فولت، وبعدين لكل حادث حديث. هلا كل مرحلة مرحلة مشان تستوعبوا كمان ومشان ما يطول الفيديو كمان. من نفس هدول بيجي خطين من هدول بالذات، بس خطين رفاع يعني من تحت البورد. هلا هيك جاي لوين؟ بيجي لهالقسم. هذا القسم هذا بالذات يعني هذا بيصير دار التقطيع. طبعا هذا ترانزستور التقطيع، هذا 3878 على ما اعتقد، 3878. هذا يتحمل 900 فولت و9 امبير. هو هذا الترانزستور بيقوم تقطيع وبيجي على ملف الشوبر، نفس هاي السخان الرزية بس فيه مصغر. هلا هذا هيك. بعدين بيطلع منه يجي على الديودات، بيتخرج اخر شي مستمر 24 فولت. بيجي مستمر بيجي لوين؟ لهالجكي. طبعا هذا نظامه فوتوكوبلر يعني، هذا عازل بيناتهم. هذا اللي بيسوي مثلا يصير تقطيع، بيوصل يفصل. هذا بيغذي هالطرفين
وبيوصل هذا، يعني هون طرف 1 و2 هون 3 4. هذا الجك بيتخرج منه 24 فولت. هذا ال 24 فولت بيجي لوين؟ في هون هالبورد هذا اللي شرحنا لكم اياه الاول واحد له جكين. هالجكتين موصولين مع بعض على التفرع او على التوازي، يعني الخط الموجب جاي وهون خط موجب وهون خط سالب مع خط سالب، يعني نفس الشيء بيطلع هون وهون نفس الشيء. اذا حطينا الجكة هون هاي تبع ال 24 حطيناها هون ولا هون نفس الشيء. على المهم اذا هون هاي الجكة حطيناها هون، الجكة الثانية بيروح على المروحة، يعني اول ما تشغل الطاقة بيجي التغذية تشتغل المروحة. هاي اول خطوة. هالموضوع هلا حاليا انتوا عرفتوا شلون، بس مجرد تغذية الريلي، بس تغذت الريلي اول ما طقيت الطاقة تغذى اجى 24 فولت واشتغلت المروحة كمان. يعني هلا هون هيك، هلا هاي تغذية، في هون مروحة وهون تغذية، هون فرضا هاي المروحة، هاي المروحة، وهون التغذية ال 24 فولت اللي جاي من البورد اللي حكينا لكم عليه شنو تأمن 24 فولت. هدول تنتبهوا عليه خطوات. يعني هلا مرات يجي مثلا والله طق الطاقة مثلا المروحة ما تشتغل، احتمال المروحة معطلة، او مثلا على المهم تشوف التغذية. انت تتيجي على البورد التغذية 24 فولت ليش ما يطلع، تتيجي على ملف الشوبر، تتيجي على دائرة التقطيع، تتيجي على فوتوكوبلر، هدول كلها بالحسبان. يعني الدارة بس تفهم القطع وتفهم مبدأ الماكينة تكون سهلة ببساطة لدرجة. هلا اخواني هلا هاد اجت التغذية هون على الملف، اغلق هالملمس، هالمفتاح هذا الملمس اغلق. اذا اغلق اجت 310 فولت بكامل قواها بكامل قوتها مع المكثفات ومع السلك التخين، يعني مو عن طريق بقى الحراري. صار طبعا في نظرية كهربائية بشكل عام، يعني هاي بال 84 لما اخذناها، انه التيار يمر بالطريق الاسهل. لذلك اذا اغلق هذا، ليش تيمر هون عن طريق مقاومة، تيمر مباشرة هون طريق اسهل له. هذا مبدأ التيار، يعني دائما فهموا انه التيار يمر بالطريق الاسهل. كأنه واحد مثلا يمسك كهرباء، يمسك بايده الفاز مثلا، اذا الجو مهيأ له، يعني شلون الجو مهيأ له؟ اذا في مثلا حافي القدمين وفي الارض ندية، يعني في مي او كذا، بيمر على جسمه وبيتكهرب. اما اذا كان عازل، يعني في عازل تحت قدمه او كذا، بيمر بجسمه بس بيوقف، لذلك ما يتكهرب. شوفوا المبدأ. لذلك التيار يمر بالطريق الاسهل، بيمر من هون. امنا هلا حاليا التغذية هلا لهون صار التغذية بكامل قواها ل 310 فولت مستمر. تأمنت وين؟ تأمن من هون، من هالبورد طلع اجى لهون، تأمن كامل. يعني اول مرة خطوة كان شرطان رفاع عن طريق مقاومة حرارية، امن هون التقطيع وكذا وطلع 24 فولت. هلا الخطوة الثانية تأمن 310 فولت هون لهون. حاجتنا يعني مشان بالتسلسل نكمل الفيديو واحسن مشان تستوعبوا اكثر يعني. ولا تنسونا الاعجاب بالقناة، واللي مو مشترك خليه يشترك، وان شاء الله تستفادوا، يعني كل شرح تستفادوا منه باذن الله تعالى، وخليها لوجه الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.